اسعد الله مساءكم يا اعز واغلى ناس على قلبي اللي هما انتوما. واش راكم يا البنات؟ واش راهي الصحة؟ واش راهم وليداتكم كامل حبوباتي؟ هنا كما راكم تشوفوا حبوباتي، هنا راح جبت لكم عشاء رومانسي، يعني كما نقولوا احنا بيت بسيط، يعني ماشي رومانسي نقول لك اضخم والله يعني بحوايج قلال. واش يعني نقولوا كما نقولوا حنايا واش موجود في البيت كامل ديري به عشاء رومانسي وافرحي به وليداتك الزوج تاعك. والعشاء الرومانسي يعني راهو موش غير كما نقولوا حنا غير في الاعياد والله، يعني تحبي في اي وقت تحبي ديري عشاء رومانسي يعني عادي، تقدري ديريه مع الوالدين، مع الام نتاعك، مع الاب، مع الاخوات، مع الزوج، يعني تقدري ديري عشاء رومانسي. هنا كما تشوفوا حبوباتي، هنايا جبت هذاك البيضنجال، كانوا عندي هنا 3 حبات تاع بيضنجال، خويتهم هنايا كذا كما تشوفوا، فرغتهم من داخل هكذا، نحيت لهم هنايا. شوفوا هذا القلب تاعهم، ما رايحة ندير ماكش حندير بيضنجال تاع القوالب. هنا كما تشوفوا حبوباتي، نحي له هذا القلب تاعو وحطيه. دوك شوفوا نعت لكم كيفاش رايحة الطريقة تاعو، ويجي بنين يهبل صدقوني. شوفوا والله يا البنات غير يجي روعه. فرغي له شوفي القلب هذا كامل، ومن بعد هذاك اللي نحيتيه هذاك القلب اللي فرغتيه له من داخل، احكمي كامل قطعية هكذا مكعبات صغيرين. نزيد نقشر معاهم حبه ولا زوج تاع البطاطا ثاني، نقطعهم هكا مكعبات صغيرين ونقليهم مع بعضهم. دوك نعسلكم الحشوه كيفاش راح تجي. شوفوا يا البنات، مقادير بسيطة، وكنت شوفي عندي صدر تاع صدر الدجاج وحبيبه تاع المركز، ودرت بهم عشاء رومانسي روعه روعه روعه. فرحت بهم العيلة تاعي، فرحت وليداتي. يعني الواحد يحب ساعة ساعة هكذا يبدل الجو، يعني ماشي ديما كيما نقولوا احنا في نفس الروتين ونفس الواحد، ساعة ساعة يحب. وثاني العود ما عندوش ماشي شرط حتى يخرج برا والله ياكل برا يحوس برا، يعني احنا يا ربي عطانا صحيحتنا نفرحوا وليداتنا، نفرحوا ازواجنا، نفرحوا امهاتنا. يعني هذا عيد الرومانسية هذه راهي ماشي غير في الاعياد، يعني بغير اعياد تقدري ديري عيد، بغير اعياد ديري عيد في دارك وفرحي انتي وليداتك والزوج تاعك ولا انتي الوالدين تاعك. العيد غير ماشي غير مع الزوج، ولا عيد الحب ولا عيد الزواج، ولا هو العشاء رومانسي. في اي وقت تحبي ديري عشاء رومانسي، في اي وقت تحبي مثلا تشكري واحد، تحبي يعني عشاء رومانسي هذا عادي. هنا كما تشوفوا حبوباتي، هنايا هذيك البطاطا اللي كنت قطعتها طرف طرف قليتها، ومن بعد زدت قليت هنايا، حبيت نزيد ندير شوية تاع بطاطا مقلية، يعني ما كاش الاولاد اللي ما يحبوش البطاطا. وهذاك اللي قلت لكم بيضنجال اللي كنت قطعته هكذا طبايب هكذا مكعبات، زدت عاود درت له شوية تاع الملح وخليته يتقلى يا البنات. هنا كما تشوفوا حبوباتي، هنايا شوفوا اش درت، يعني نقولوا حنا باش يعني الحال كان هنا رايح لي يعني بسرعة، ووجدته في وقته وجا روعه روعه يا البنات. هنا زدت راح جبت حبه تاع طوماطيش، دورت هكذا قطعتها هكذا دواور كما راكم تشوفوا، 3 سنينات تاع الثوم ونص فلفل حار، كان عندنا الفلفل هذا حار بزاف البنات، درت النص نتاعو، حكمت قليتهم مع التوابل، شوية كمون، شوية فلفل كحل، شوية كركم، شوية ملح، قليهم. ومن بعد شغل حكمي بالفرشيطه امرسي كما نقولوا حنايا هذيك الطوماطيش. هنا باش نديروا هذيك الحشوه، وحطي هذاك اللحم نتاعك تاع صدر الدجاج، نحي واحد الربع فتيته برك كذا فتتيها فيه باش نديروا الحشوه تاع البيضنجال. هنا شوفوا يا البنات، هنايا شوفوا البيضنجال هذا تاعي بعد ما قطعته هكذا فرغته، جيبي ال moule تاعك حطي فيه هذاك البيضنجال، اي moule تحبي ماشي شرط دائرة، اي moule حطي فيه هذاك البيضنجال تاعك، وحكمي هذيك البطاطا اللي كنتي قليتيها مكعبات وهذاك البيضنجال اللي كنتي قليتيه، خلطيهم في بعضهم. ومن بعد يا حبيبتي عمري هذوك القوالب نتاعك، هذوك القوالب تاع البيضنجال عمريهم هكذا كما راك تشوفي، هكذا نعمروهم كامل هذوك القوالب نتاعنا هكذا. ومن بعد هذاك اللحم اللي كنت انايا قليته معاكم هذا وين درت الفتيته، قلت لكم درت حبه طوماطيش ونص كربو تاع فلفل حار، سنينه تاع الثوم، وتبلته مع كمية قليله فتيته تاع اللحم، ونحطه من فوق البنات، ندير له الحشوه هذيك نحطها له من فوق كيما قلت لكم حبوباتي. وساعة ساعة العبد يفرح وليداته والله، surtout دوك رانا وقت الاختبارات البنات، يعني شوفوا الولاد راهم يروحوا العشية، نحاولوا كيفاش حنايا على وقت القهوة ندير لهم ساعة مسكوتش وساعة بسبوسة، ساعة سفنج، ساعة البغرير، كل خطرة يعني كيفاش شوية كروكي. مهم كي يروحوا للدار رايحين على بالهم بلي رايحين نروحوا، رايحين راهم يعني في وقت الامتحانات راهم غلبانين، يروحوا يستراحوا، يروحوا يلقاو هذاك الحليب سخون، قهوة سخونة، يعني احنا ثاني لازمنا نخمو في وليداتنا والله. ولا كان زيد درتي لهم عشاء كيما هكذا فرحتيهم فيه في الليل، اكيد هما رايحين يفرحوك يا حبيبتي، رايحين يحسوا بالتعب تاعك، رايحين يحسوا بالفرحه تاعك اللي جاتهم، اكيد هما ثاني رايحين يفرحوك. يعني بكمية قليله حبيبتي، وانتي افكار برك، افكار حبيبتي، يعني من القليل انتي ديري الكثير، افكار برك حبيبتي وفرحي العائلة تاعك. ماشي شرط تروحي تشري، نقول لك انا روحي جيبي اللحم الخروف، وروحي جيبي الدجاج، وجيبي الكفتة، وجيبي المرقاز، وجيبي الطون، وجيبي باش تقدري ديري. لا، فتاته فتاته. دوك تشوفون الكمية هاك تشوفوها تاع المرقاز، بالك 5 كما نقولوا حنايا مرقازات برك، ودرت بهم صوص تاع مرقاز، جات روعه روعه يا البنات. شوفوا هنا صوص تاع المرقاز، ما نكذبش عليكم الزوج تاعي هو اللي لحق على الاخر، لقاني مدايره بوجده كلش، قال لي هاتي نعاونك ندير لك صوص تاع المرقاز. يعني هو يموت على هذه الصوص تاع المرقاز، هو اللي دارها. اما البقية الاخرين انا يلي كنت وجدت كل شيء يا البنات، عشاء رومانسي ونفرحوا مع بعضياتنا. المهم شوفي الفرحة ماهيش غير في الماكلة والله، المهم تكوني نتيا وجدتي طاولة وتكوني منظمة وتكوني تعبتي فيها، وكما نقولوا حنا عصرتي روحك في هذيك الطابله، وهما من بعد ما يروحوا يلقاو هذيك الطابله موجودة اكيد رايحين يفرحوا حبيبتي، ورايحين كما نقولوا حنايا رايحين يشكروك، رايحين يدعيوا لك، راح تتبدل اصلا الجو يعني في الدار هذاك راح يتبدل. هنا كما تشوفوا حبوبتي، هنا بعد ما درت قلت لكم هذاك البيضنجان والبطاطا، زدت عاود درت هذاك التتبيله هذيك اللي درتها باللحم وطماطيش، هذاك الحشو باللحم زدت درتو. ومن بعد هنا راح جبت fromage râpé البنات، رابيتو في الخشينه البنات. تحبي شوفي هنايا ديري fromage râpé، تحبي تحضري هذيك la sauce تاع البيشاميل، تجي روعه روعه même في المنظر تجي روعه. انا حسب يعني ما كفينيش الوقت يا البنات باش نروح نزيد نحضرها، على هذيك درت direct fromage râpé. يعني تحبي ديري fromage râpé، تحبي ديري هذيك الصوص تاع البيشاميل، وتخرج لك واحدة النتيجة تهبل تهبل يا البنات. هكذا نحاول كيفاش يعني هذيك الحبة تاعي نملاها بالفرماج باش كي يذوب لي هذاك الفرماج يعطيها شكل روعه. هكذا كما راك تشوفوا حبوباتي. هكذا انا حنزيد هنايا جاتني قليله، حنزيد نرابي لها شوية تاع الفرماج. هكذا شوفوا يا البنات، بعد ما نرابي لها هذاك الفرماج نحاول شوفوا الحبات تاعي نكون غطيتهم كامل باش كي يذوب هذاك الفرماج يجيني مليح. هنا نكون الكوشة تاعي ولا الفرن ولا ال four يا البنات نكون مسخناته البنات، ونحط هذاك البيضنجان تاعي. شوفوا بقطولو من اللوط قسم يطيب هذيك الكمية القليلة اللي قعدت في البيضنجان، قسم يطيب شوية من تحت يعني وما يطولش بزاف، وزيدي بقطي له من فوق قسم يذوب لك هذاك الفرماج. هنايا شوفوا البنات زدت النص في الاخر تاع الصدار اللي قلت لكم عليه. انا جبت هنا صدر كامل حكمت قسمته على زوج، النص الاول رايحة ندير به roulé يا البنات، والنص الثاني دوك نعطيكم شحال ندير به. هنا النص الاول يا البنات حنديرو roulé. واش درت له البنات؟ رحيت هذاك اللحم تاعي، حكمت درت شوية كمون، شوية كركم، شوية فلفل اسود، شوية تاع الثوم، وشوية تاع الفلفل كنت رحيته مع هذاك اللحم. وندير هنايا شوفوا يا البنات ندير زوج مغارف كبار نتاع الخبز المرحي. يعني الخبز هنايا شوفوا يا البنات الخبز هنا راح يخلي هذاك ال roulé تاعنا يخليها طرية البنات، وكما نقولوا حنا ينشفوا من هذاك الماء تاعو راح يجي طرية البنات، يهبل يهبل. هنا شوفوا البنات وما نساوش الملح البنات، ما تنساوش الملح. واللي تحب دير كمية قليله تاع الجامبو هي واش تحب، يعني حنا هنايا هي اذواق برك، يحب تزيدي نقولوا حنا تبنيه اكثر واكثر، زيدي له كمية قليله تكوني تاع جامبو فتتيها في يدك هكذاك وضيفيها معاك، وحكمي لمي هذاك اللحم تاعك كامل. هنا انا جبت هنايا جيبي نيلو، جيبي sachet، جيبي واش موجود عندك يا حبيبتي، اطرحي فيه هذاك اللحم تاعك هكذا كما راك تشوفي، فتحي على شكل مستطيل، على شكل مربع، واش تحبي يا حبيبتي، المهم روليه المهم روليه يا حبيبتي. شوفي هنا انا نعدل فيه هكذا بيدي. شوفوا يا البنات انا نطوي منه باش يجيني الحواف نتاعو يجوني معدولين، يعني يجيني مستطيل معدول البنات. شوفي ورقيها حبيبتي، رقيه مليح من هكا رانا نحشيوه من الداخل. الحشو دوك نقول لكم واش تحبي الحشو، يعني كل واحد واش يحب فيه. تحبي حتى تحشيه بالمرقاز، تحبي ديري اللحم المفروم، تحبي ديري فرماج. انا هنا البنات راح ندير fromage râpé و fromage تاع المثلثات من داخل، وصدقوني يا البنات جا واحد ال roulé، واحد ال roulé روعه روعه. هكذا كما راكم تشوفوا حبوباتي، هكذا نملو هذو الحواف تاعو هكذا باش يجيني معدول يا البنات قد قد هكذا كما راكم تشوفوا. قلت لكم هنايا واش ندير البنات، نروح نجيب الحشو تاعي، هو رايحة ندير ال fromage ال râpé، ورايحه ندير فرماج تاع المثلثات. هكذا كما راكم تشوفوا. نجيب هذوك المثلثات تاعي هاك، شوفوا الفرماج هذا تاع المثلثات، تحبي ديري تاع المثلثات، تحبي ديري تاع البيدون، تحبي واش يعني الفرماج اللي موجود عندك ديري، يعني مش شرط الفرماج اللي موجود. تحبي ديري مثلثات وحدهم ديري مثلثات وحدهم تاع 1000 فرنك، تحبي ديري شوفي تاع البيدون ديري تاع البيدون، تحبي ديري تاع ال râpé وحده ديري تاع ال râpé، يعني واش موجود عندك يا حبيبتي ما تكلفيش روحك، فهمتي؟ واش موجود عندك ديريه. انا هنايا عندي هذاك فرماج تاع المثلثات، كل حبه تاع فرماج حكمتها البنات قسمتها على زوج هكذا كما راكم تشوفوا، كل حبه نقسمها على زوج ونحاول كيفاش نحط ندير شغل طريق هكذا كما راكم تشوفوا باش نقدر نرولي عليها. ومن بعد نروح نزيد بعد ما نكمل هكذا. شوفوا يا البنات انا درت هذه الطريقة الاولى، نزيد ندير الطريقة الثانية، ومن بعد يا البنات نروح نجيب الفرماج ال râpé ونحاول كيفاش نعمر يعني هذاك القلب تاعي ال râpé في هذاك الفرماج. يعني شوفي انا شريت ب5000 البنات، شريت 5000 فرماج تاع ال râpé. شوفوا دارت لي البيضنجال ودارت لي هذا ال roulé البنات، وجو والله غير بنان يهبل هكذا كما راك تشوفيه. هكذا نكمل انايا هكذا بالفرماج تاعي، كمل كامل هذاك الوجه. شوفوا يا البنات نحط شغل هذيك الحبة نقسمها على زوج ونساميهم لبعضهم. والله يا البنات شوفي جات روعه، جات روعه وبنينه كما نعرفوا احنا ال roulé بال fromage يجي يعني ما كانش بنتو، والله يجي يا البنات يجي يهبل، surtout لا زدتي رافقتي معاه الزيتون الاخضر، كنتي درتي صلصه الزيتون ورافقتيه معاه والله غير يجي يهبل يهبل هكذا كما راكم تشوفون. نكمل انا هكذا. شوفوا يا البنات هكا زيد الحبة الاخيرة هكذا. شوفي يعني انا قداش شدت لي حبه تاع فرماج، يعني نتيا واش تحبي. انا هنايا حطيت 2 3 4 5 6 7، انا حطيت 7 فرماجات، وانتي تحبي حتى ديري 3 فرماجات، انت واش تحبي. تحبي ما ديريش ما ديريش، تحبي ديري fromage râpé وحده ديري fromage râpé وحده، تحبي ما ديريش ال râpé وديري 3 فرماجات ديري 3 فرماجات حبيبتي. شوفوا انا هنايا جبت هذاك ال fromage ال râpé تاعي، عمرت هذاك اللحم يعني عمرته باش من بعد كي يذوب لي. انا هنا شوية البنات انا بعد ما طيبته هنا ما خليتوش عباك شو راح لي الحال، ما خليتوش يعني حتى برد لي تحكم هذاك الفرماج تحكم مليح، حكمت يعني مع خرجته نقولوا حنايا هنا. شوفوا يا البنات بعد ما نروليوه نروليوه في هذاك ال sachet نحطوه بالقبل الساعة يفور، فهمتوا؟ نحطوه الساعة في الكسكاس ونخليوه يفور مليح يا البنات، ومن بعد ما يفور يا البنات نحطوه نقليوه هذاك ال roulé تاعنا. هنا يا حبوباتي قلت لكم انا هنا شوفوا ضغطوه مليح يا حبيبتي باش يجيكم ال roulé تاعكم يجيكم مليح، لضوا عليه ضغطوا عليه مليح هكذا كما راكم تشوفوا. هكذا نرولي ومن بعد نحاول كيفاش هكذا نعقد هذو الحواشي منه باش اللحم تاعي وهذاك الماء تاع اللحم ماشي راح يسيح لي. هكذا كما راكم تشوفوا نربطها هكذا منا ونزيد نعقدها كما راكم تشوفوا منا هكذا هكذا. وهنا نكون حاطه البرمة تاعي تكون الكسكاس راهو فار. هنايا للنص الاخر شوفوا يا البنات هذه la sauce تاع المرقاز، ها هنايا الزوج قاعد يدير فيها. هنايا شوية تاع البصل راس بصله وحبه تاع طماطم يا البنات، شوية كركم، شوية فلفل اسود، شوية كمون، شوية تاع الملح، سنينه تاع الثوم، وحطيها تتقلى. بعد ما تتقلى لك مليح حطي لها هذاك المرقاز تاعك وغطي عليها وخليها، دير لها قيس كاس تاع الماء وغطي عليها وخليها، وخلي la sauce تاعك تاع المرقاز اطيب لك. هنا النص هذاك الاخر تاع يا البنات تاع الصدر اللي قلت لكم عليه، هنا كنت درتو شرائح كما راكم تشوفوا، ودرت له التتبيله، درت له شوية كمون، شوية فلفل كحل، شوية تاع كركم، شوية تاع الملح البنات، ونحطوا ريحه نقليه يا البنات. شوفوا هنا بعد ما ذاك ال roulé فار البنات، بعد ما فار ليه هنا حطيته راني قاعدة نحمر فيه، وهنا هو اللحم منا قاعد يطيب لي. يعني راني هنا شوفوا يعني même pas ساعة يا البنات، ساعة. شوفوا نقول لكم طبت حزمت على كما نقولوا حنايا على روحي ونط. شوفوا même pas ساعة كانت الطاولة تاعي محطوطة ومتنوعة، وان شاء الله يا ربي يفرحنا، وان شاء الله ربي يفرح كامل الوليدات، وان شاء الله ربي ينجحهم وينجح كامل وليداتنا ان شاء الله، وربي يقدرنا عليهم. هنا كما تشوفوا حبوباتي من هي راني نقلي، ومن راني جبت لكم طلع على صوص تاع المركز اللي راهي قاعدة طيب هنايا، هاي قاعدة تتقلى. شوفوا يا البنات هذا هو هنايا بعد ما قدمت كامل هذاك الطبق اللي كنت نحضر فيه، هاو البيضنجال هنا اللي كنت درتو، وهنا هذاك ال roulé بعد ما طاب يا البنات حكمت قطعته دوائر دوائر ودرته في المطارق تاع الشويه البنات كافكار يعني برك. شوفوا هنايا اش قلت لكم انا البنات، علاش قلت لكم انا كي قصيتو السخون. شوفوا الحبات الاخرين قعدوا لي كيما راهم، والحبات الاخرين شوفوا شغل الفرماج هبط لي منهم، يعني خليوه نتوما يبرد مليح ماشي يعني سخون.